شابات الكتكوتات، راني في الجزائر. خلاص جيت للجزائر ودخلت للجزائر وراني في الدار وراني قريبه ليكم، راكم قراب ليا. شوفوا حناناتي، وهاد الايامات حناناتي نروحوا نحو هاد la perruque ونديروا شعرنا تاع الصح، نروح نديرو عند Beauty Code. Donc نزيد نصبر شوية ب la perruque quelques jours. هيا صحيتو. دوكا واش جيت نقول لكم حناناتي، j'ai pris une douche غير لحقت للجزائر، وهذيك la douche هذيك ال magnifique تاع après le trajet، مور ما تكون super fatiguée، وحاجه بزاف عاونتني باش نحس mon corps و ma peau très très douce، وباش نحس هذيك الشغل ta peau ريحت وتجددت. واش استعملتي حناناتي؟ Top Magic داروا des gommages جدد le corps. هاد les gommages واحد ينسك في الاخر تاع la fraise. هذا نشوفوه why not. شوفوا فيه بزاف طبقات، خضراء و حمراء rose. ده ماشي هو اللي سيتو، دوك نلحق لكم اللي سيتو. بصح هذا ريحته عالميه، ريحته.